ثاني كاع الوعود تاوعك اللي كانوا قبل الزواج كاع تبدلوا. سيريني راكي مرتي، c'est bon. لا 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 لا، ما كنتش كيما هكا. كنت تقولي تخدمي وكنت تقولي تتعلمي، نخليك تعلمي les formations، نخليك تقري، نخرجك، نحوس بيك، ندخلك. يا وليدي من هادو كاع ما شفت والو. قلت معليش، خرجت قلت معليش، البحورات قلت معليش، او حاجة نتعلمها تفيدني تاني. تقولي لا، هاد الامورات انا ما تدخلنيش فيهم، اما هي اللي تمد رايها. تما من هكا ما نشاوركش انت، روح نشاورها هي directe. شاوريها وهذيك ما شاوريها ومالك. انا نهار اللي بغيت نخطبك شاديت ديت تما، اما لا كي تجي خارجه شاوريها. بصح هي شا دخلها؟ شا دخلني يا حوجي؟ ما كيفاش دخلك هادي؟ انت برادك وما سمعت هاد الودن اللي يقلعها، ما نقولش باللي قلتيها. كاين واحد l'école سمو les 3 N، تعلم les formations وتمد même les diplômes. قلت بالك نسي زهري تعلم formation تاع ongloriste ولا coiffeuse ولا ندير les soins ونجي نتعلم في الدار، ما هذيك هي نزيدها في الدار. ولا هو يا واش راك تقول؟ شفت، قلت لك ما كان والو. بغات تعلم هذيك تاع الطفار و coiffeuse هذاك الشعر وكاع. تدي النابطة معاك. شوالا بصح النابطه علاه نديها؟ يا تاني تتعلم. ايوا دي النابطه في طريقك، ما تروحيش وحدك. صابني ربي. قلنا تدي النابطة معاك. سلام الاحباب، اليوم رانا عند école de formation les 3 N. هذه الغنية عن التعريف، معروفة ب les formations تاعها. اي حاجة تخص جمال المراة تلقيها عند les 3 N. نروحوا نشوفوا les formations اللي يديروهم. دروك رانا في ال côté تاع ongloriste. راكي بغيتي تتعلمي كيفاش تبلاسي الضفار. على بالي باللي شيرات بزاف يبغوا هاد ال formation، alors غادي تتعلموا بكل اتقان، خرجوا satisfaits من عندها. وهذا المكان المخصص la coiffure. ما كاش فينا اللي ما تبغيش تتعلم la coiffure، soit تمقى، soit coloration، تعرفي تكوافي الشعر، تعرفي ديري les chignons 3D، هادو كاع غادي تتعلميهم عند les 3 N. تعرفي ديري les soins cheveux، protéine، kératine، كيفاش تابليكي على الشعر. رانا في ال côté تاع tout ce qui est esthétique. على بالكم شنو ولا tout ce qui est esthétique؟ كل ما يخص جمال المرأة تلقوه هنايا. esthétique، soin de visage، soin des mains، soin des pieds، massage، سي la cire، la cire، اي حاجة تخص جمال المرأة غادي تلقوها هنايا. وهنايا tout ce qui est make-up، اي حاجة تخص الميك اب تلقوها هنايا. شوفوا لي راهم موجدين لكم كل شيء، موفرين لكم كل شيء. تما حنايا الحاجة اللي تهمنا كي تكونوا مرتاحين وتتعلموا à l'aise. même كاينه formation تاع soin des pieds، يعلموكم من ال A حتى لل Z. هذه حاجة مليحة même ليكم تتعلموها ديروهم في دياركم. déjà انا واحدة من الناس j'adore هاد ال formation. وحاجه باينه، قبل ما تتعلموا اي تكوين خاصكم تقروا عليه وتدرسوا عليه، وغادي يكونوا des profs متخصصين في هذا. بالنسبة les diplômes، راكي باغية cours accéléré تدي attestation، راكي باغية diplôme agréé par l'État تبدايها من 3 mois. ليه مرحبا بكم، ان شاء الله تخرجوا كاع فرحانين ب les diplômes تاعكم من عند école de formation les 3.